شحال توحشت نهضر مع الكاميرا. صباح الخير، توحشت هذه العباد انا. صباح الخير. Yes oui، عندي بزاف ما درتش فيديو parce que ال PC تاعي décida باش يدي congé. En tout cas نحمد ربي كي demanda ال congé وما demandaش نزيدو في الشهريه. Bref، اني وليت لكم بواحد العفسة هايله. هاد العفسة درتها les abonnés تاوعي les vrais اللي يتبعوني bien bien bien، كي يشوفوني في الطريق يقولوا لي فتيحه. بصح هاد العفسة راح نهضر عليها en détail في la fin تاع la vidéo. وقبل ما نبداو البودكاست، oui podcast، وليت ال podcast oui، ومازال تشوفوا حوايج بزاف، واحد الحوايج راني موجدهم والله ما تامنوا. قبل ما نبداو البودكاست حبيت نشكر كاع الناس اللي contactاوني باش encouragوني، surtout les proposaو لي نخدم معاهم partenariat، parce que ب les partenariats اللي نقدر نعيش ناكل كرواسون ونقلش فاتحه. Notamment سوكا اللي دعمني في هاد la vidéo، c'est un youtubeur algérien يدير des vidéos divertissement. اضربوا طله في la chaîne YouTube تاعو، تلقاوها لتحت في صندوق الوصف، وديروا له abonner باش نencouragيوه. ودوك نبداو الفيديو. Yeah, I learned the game from William Wesley, you can never check me. Back to back for the niggas that didn't get the message. في هاد الدنيا ما كاش واحد parfait، ما existيش هكذا انسان بلا عيوب، والعيوب درجات. Par exemple صح انا oui فيها عيوب، هكذا شغل ماشي شباب وكلش، بصح ما نشرب ما نسطل، الحمد لله عليك. Je préfère هكذا ماشي شباب. رضا بركا ما تصبر في روحك. D'accord، اليوم جيت نهضر لكم على mes défauts ولا العفايس bizarres اللي فيا. بالعربية جيت نبهدل روحي. عندي brosse à dents rose، oui قلتها لكم déjà في une vidéo، بصح ما قلتلكمش بلي نعتبرها كحيوان اليف. Non ما تعيطوش psychiatre، c'est très malaisant واش راح نقول، بصح هاد la brosse à dents ما غسلتش بها سنيه، راهي عندي غير باش نcaresseيها ونحي بها stress. امنوا ولا ما تامنوش، كل يوم نرقدها معايا، من داك في الفراش ومن داك في la table de nuit. كما تشوفوا فيها هكذاك مانيش مهبول، والله ما مهبول، شغل normalement مازال ما لحقتش هذيك الدرجة تاع هذا. Brosse à dents عندها اكثر من عام وهي معايا. هذا brosse à dents عندها اكثر من عام وهي معايا، بصح ما عندهاش اسم، donc نخليكم نتوما تخيروا لها اسم في les commentaires. Les envies اللي يجيوني كي يكون فارغ شغل، ما فهمتش علاش ما يجيونيش des idées شابين كيما يجيوهم الناس في وقت ال vide. الناس باش تقتل الوقت كاين اللي يروح يرسم، كاين اللي يروح يلعب ماتش، كاين اللي يروح يdraguer. ايه عطيني numéro انا à la limite، كاين اللي يروح ياكل، وانا واش يجيني في راسي؟ نضرب فيها واحد الخريه تخف. خصها شوية كمون. هذيك هذه حاجة rare في انسان، حاجة rare. عندي des fossettes في النيف. Voilà، ما بيش واش راهم يديروا هنا، بصح راهم هنا quand même. Mon style de musique مازال ما فهمت مخي كيفاش يمشي، بصح مازال نسمع في واحد style تاع الغنى وكنقولها لكم désabonnez direct من la chaîne. Donc ما عرفتش نقولها لكم parce que désabonnez ورقصوا les vues، la monétisation تروح ما ديك. تريدي داي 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 هتريدي داي يا وعدية ماكسي لامودا وعدي ماكسي لامودا ماما. دير باك الكلب انزل. ما نعرفش نهضر مع البنات، عندي phobie منهم، على باليش علاش، بصح كي نهضر مع وحده نحس مخي يقول لي انتخض. تسمعوا كان تسمعوا بيا بلي répondيت لوحده هكذا كي قالت لي والله غير les vidéos تاعك روعه، خلاص كمل كيما هكا وسلي على فتحه. C'est tout à fait normal parce que هذا مرض اسمه الحشمة. ما زعماش على وجهي هكذا شغل حشام وكلش، بصح je suis gay يعني homosexuel زعما. هذا سكريبت تاع مراد دياز نجي غلط. عندي حفره هنا، كاين 12 نعبد في هذا ال monde اللي عنده هذه الحفرة، وتعني بلي انا من la race super saiyan. جاتني بوشوكه خربت فيها. اللي ما يعرفش بوشوكه هو مرض يجيك خطره في الحياة، يدير لك الحب partout في ال corps ويجيك الحكة، mais لو كان تحك وتنحي حبه كيما دار واحد الحمار paf يخرج لك بركان في وجهك. Donc يا اطفال كي يجيكم هذا المرض اللي هو بوشوكه ما تخربوش فيها كيما دار واحد الحمار اللي راكم دايرين له abonner. بصح شوفوا on dirait وحده يviser فيا ب sniper. Risque de limiter. C'est la fin de vidéo، j'espère من قلبي تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا j'aime و partager parce que ça m'encourage، وما تروحوش parce que حنا على ديك العفسة المليحه. Contactاتني شركة اب محل، قالت لي باللي عندنا une application هايلة comme cadeau les abonnés تاعك. كي عاوزت نفهم لقيت l'application اسمها سيلا، وهي شغل كيما الميسنجر بصح فيها plus d'options. L'option اللي عجبتني بزاف بزاف واللي عليها اللي راني نهضر على هاد l'application، اللي هي تقدر تفتح un groupe كيما ميسنجر mais public، يعني نقدر ندير عدد لا متناهي من العباد في discussion وحده. راك تخمم فيه واش راني نخمم. Oui فتحت un groupe اسمه Team Redex، تلقاو lien تاع l'application تاع ال groupe اللي تحت في la description، وراني نستنى فيكم باش نديسكيتيو، و même نتوما تقدروا تديسكيتيو مع بعضكم شكون عرف. بالك انت تلقى فاتحة تاعك. J'espère vraiment تعجبكم هاد l'application نفوتوا فيها des moments شابين. Sur ce نقول لكم كاين بزاف مفاجات راهم جايين في هاد la chaîne YouTube. كليكيو هنا باش تابوني في la chaîne YouTube وما صراتيو حتى حاجة. اتهلاو في روحكم خوتي بزاف بزاف، نتلاقاو في جهنم.